يتكلم على انه في جن مسلمين يساعدون الناس. هذا دجل ذكي. دجل ذكي. ذكي ذكي. ما في جن مسلم حقيقة. الإسلام زي البني آدم هذا، يعني يقول لك أنا مسلم والصلاة ما يصلي، أنا مسلم ما يصوم رمضان، أنا مسلم بنفس الطريقة يقول أنا مسلم. والجن فيهم الكذب، يقول لك أنا مسلم وهو ما مسلم. فأنت ما تضمن أنه مسلم حقيقي من الجن، ما هيعمل معك أي شيء، لأنه الجن دائما يطلب منك شيء عشان يخدمك. ما بيخدمك على سواد عيونك وانت مسلم وهو مسلم خلاص يخدمك، لا، هذا مدخل لسحر. مدخل لسحر. مدخل لسحر. يقول لك انا والله املك الجنون الروحانيين المسلمين وما يؤذون الناس بل يساعدون. انا مره بتذكر بعد التوبه، يوم من الايام جاءت امراه وقريت لها، والجن استحضر فيها وقال لي: يا الشيخ، انا جن مسلم. انا قال لي انا، ما قال لي انا جن، قال لي انا روحاني مسلم وداير اتساعد معك، ساعدني. قال لي ايه، ساعدني في ايش؟ قال لي انا بساعدك، اي انسان جاك اقرا له يستحضر الجن، وبعد ما يستحضر الجن انت تتكلم معه وانا بوريك الجن ده هو تعالجه شنو، بكتب لك ورقه ادخلك في الدرج بتاعك، عندي درج في الترابيزه. قال لي، قلت له الان المرة دي محتاجه لشنو؟ قال لي محتاج لكذا كذا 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 كذا. طيب القى الكلام ده؟ قال لي افتح الدرج. فتحت الدرج، والله لقيت ورقه مكتوبه، والله ورقه مكتوبه: حاصل كيت كيت كيت، والسحر ذاته عمله فلان الفلاني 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 اليوم الكذا كذا كذا كذا، والمرة كانت تستحمى وكان في الحمام بتغني تغني وترقص في الحمام، انا جيت دخلت فيها او الشيطان ده دخل فيها. وفعلا المرة ما انا سالتها انت حصل الكلام ده؟ قال ايوه، المرة دي كانت تستحمى ومرقت من الحمام عريانه وقعدت تصرخ. من تلك اللحظه المره دي حصل الكلام ده. الجن وراني الكلام ده كله بورقه مكتوبه. قلت له انت مسلم؟ قال لي. قلت له انطق الشهاده. نطق الشهاده. قال لي انا بساعدك في الموضوع ده. قلت له يا اخي جزاك الله خير وبارك الله فيك، وانا ما داري منك اي مساعده، مساعده دي تساعدني لوجه الله تعالى. قال لي لوجه الله تعالى ما داري منك اي شيء. قلت له يا اخي جزاك الله خير وبارك الله فيك، ما دام انت اسلمت انت اصبحت اخي من الجن ومسلم، اخواننا المسلمين، بارك الله فيك. اذهب من هنا، امشي المسجد الفلاني ده اجلس فيه وما بتلقى هناك جنون المسلمين. قال لي انت تغيظ علي بطريقه ما عاديه. قال لي عرفتها، اخر كلمه قال لي عرفتها واختفى.